دبابة ميركاف القتالية الرئيسية هي دبابة قتال رئيسية طورتها إسرائيل وأنتجتها في أواخر السبعينيات، وهي معروفة باسم الدبابة الأكثر أماناً في العالم. في الوقت الحاضر تم تطوير 4 نماذج، وهي واحدة من دبابات القتال الرئيسية التي شهدت أكثر المعارك الفعلية في العالم. هذه الدبابة مختلفة تماماً عن الدبابة العالمية السائدة من حيث مفهوم التصميم والمظهر الهيكلي، ما يسمى بأقوى حماية للدبابة. أعرب بعض المشجعين العسكريين عن شكوكهم، لكنهم اعتقدوا أن درع الميركاف كان ببساطة غير مؤهل، وأطلقوا عليها أيضاً اسم مركبة قتال المشاة من طراز ميركافة، واصفين إياها بأقوى مركبة قتال مشاة النقطة. اليوم سوف نلقي نظرة على ما يسمى دبابة القتال الرئيسية الأكثر أماناً في العالم، سلسلة دبابات المعركة الرئيسية ميركاف. أولاً وقبل كل شيء، دعنا نتحدث عن ميزاتها الرئيسية ومفاهيم التصميم. سلسلة ميركاف من الدبابات مركزة للغاية حماية الدبابة وقابليتها للإصلاح بعد أضرار المعركة. من بين تصنيفات الأداء الرئيسية الثلاثة للدبابة، تعطي ميركاف الأولوية لحماية الدروع، تليها القدرة على إطلاق النار، بينما يتم وضع قدرة الدبابة على الحركة أخيراً. هذه الدبابة في التصميم كسرت تخطيط التصميم التقليدي للدبابة الرئيسية، وتم وضع محرك الدبابة في مقدمة الهيكل، وكان هذا التصميم غير التقليدي لمقدمة المحرك أصلياً أيضاً من قبل الإسرائيليين. ولكن في الواقع لا تزال قدرتها الوقائية غير كافية في مواجهة الأسلحة العالمية المضادة للدبابات والمدرعات، ويرجع جزء من السبب إلى أنها لم تطور دروعاً مركبة مؤهلة، ودروع اليورانيوم المستنفذ، ودروع خزفية. وهذا أيضاً إحدى نقاط الخلاف. الجدل الآخر هو أنه يزيد وزنه عن 60 طناً، لكن لا يمكن أن يصل إلى قدرة حماية تزيد عن 60 طناً، ويرجع ذلك أساساً إلى عدم وجود تقنية دروع متطورة. يمكن أن تعتمد فقط على عدد الألواح الفولاذية والألواح الليفية، على الأقل في نفس الوزن. هناك فجوة بينها وبين الدروع المركبة للدول الأخرى، ومع ذلك فإن ميزته الخاصة هي التصميم الأمامي للمحرك، ولديه حماية الدروع الأمامية الأكثر سمكاً، والبقاء على قيد الحياة والحماية إن لم يكن الأول في العالم فاصلة. لكنها ممتازة أيضاً، حيث يوجد حالياً 4 طرازات في سلسلة فاصلة ميركاف، وهي MK1 وMK2 وMK3 وأحدث فاصلة MK4، بالإضافة إلى بعض المركبات القتالية المعدلة للمشاة والمركبات المساعدة الأخرى. تم إطلاق ميركاف MK1 في عام 1979، كان تم تسليمها إلى جيش الدفاع الإسرائيلي بوزن 63 طناً، وكانت أثقل دبابة قتال رئيسية في العالم في ذلك الوقت، وكانت أيضاً دبابة القتال الرئيسية التي تتمتع بأقوى قدرة حماية في العالم في ذلك الوقت. من حيث القوة النارية، يستخدم عيار 105 ملم M6-8 ورشاشين عيار 7.68 ملم وقذيفة هاون 60 ملم. وكانت معركته الأولى حرب الشرق الأوسط الخامسة، وبعد الحرب تم تحسينها وتغيير طريقة إطلاق الهاون عيار 60 ملم، وحل بعض مشاكل برج المدفع الرئيسية، وتحسين الدروع لتحسين جدوى ساحة المعركة، وما إلى ذلك. استمر إنتاج نوع MK1 حتى عام 1983. في هذا الوقت بدأ نوع ميركاف MK2 الإنتاج، مقارنة بطرازه السابق. نوع MK2 مرة أخرى تعزيز الحماية. تم استخدام الدروع المركبة في كل من الجزء الأمامي والجانبين من البرج لزيادة حماية البرج، ويتم تخزين جميع قذائف هذا النموذج في مجلات مصنوعة من الألياف الزجاجية ذات بطانات عازلة. تتمتع المجلات بدرجة معينة من الرصاص وقدرة العزل الحراري، لن يمكن قتلها بسهولة. وبالطبع فإن نظام التحكم في الحرائق أكثر تقدماً أيضاً. بحلول عام 1987 تم وضع نوع ميركاف MK3 في الإنتاج وتجهيزه بالقوات، على الرغم من أنه لم يتغير كثيراً عن النوعين السابقين في المظهر. في الواقع تم تطوير كل مكون من مكوناته الرئيسية حديثاً، مما أدى إلى تحسين الخزان بشكل كبير. أداء التنقل والحماية. أولاً وقبل كل شيء، يتم استخدام المزيد من الدروع المركبة في نظام الحماية، ويستخدم البرج درعاً مركباً معيارياً قابلاً للاستبدال. أكبر ميزة لها هي أنه إذا كان هناك درع مركب أكثر تقدماً في المرحلة اللاحقة، يمكن استبداله. كما تم تغيير سلاحه الرئيسي من كان عيار 105 ملم إلى 1.20 سموث بور كان ملم طورته شركة رينميتال الألمانية، والتي يمكنها إطلاق قذائف البات 1A1 الأمريكية وخزان لايبرد 2 الألماني.
جهاز الارتداد متحدة المركز باستخدام النيتروجين كوسيط مرن. الهيكل أصغر ويمكن استخراج البرميل من مقدمة البرج. كما تم تغيير التحكم في البرج من التحكم الهيدروليكي إلى التحكم الإلكتروني لتجنب حريق الزيت الهيدروليكي بعد الإصابة في المعركة. كما تم زيادة قوة المحرك بقوة 300 حصان وبسرعة قصوى 60 كيلومترا في الساعة. ثم أحدث طراز من سلسلة مركاف التي تم تطويرها في أكتوبر 1999. دخلت MK4 التي دخلت مرحلة الإنتاج في عام 2001 الخدمة في 28 يونيو 2002 على أساس MK3 أدخلت MK4 تحسينات وتعديلات كبيرة على حماية الدروع ونظام إدارة ساحة المعركة. تحقيق رقمنة ساحة المعركة الحديثة. تم تصميم هذه السلسلة من دبابات القتال الرئيسية وتحسينها وفقا للخبرة القتالية الفعلية. كان مبدأ التصميم الخاص به دائما هو الحماية أولا، وقد انعكس هذا المبدأ بشكل بارز وقوي في عملية تطوير ميكاف. من الدرع الإضافي المتفجر لمركاف MK1 إلى الدرع المركب المعياري المستخدم من قبل فاصلة MK. كانت تقنية حماية الدروع لمركاف جيدة دائما، ويستخدم الدرع المركب المعياري لMK4 مواد جديدة وشكل هيكلي. وحماية الدروع تم تحسين بشكل طبيعي. تعطي دبابة MK4 الأولوية لقدرة الحماية في الجزء العلوي، ويتم تثبيت الدرع الخاص المعياري في جزء البرج، مما يعني أنه يمكنه الدفاع ضد الجيل الثالث أو الرابع من الصواريخ المضادة للدبابات. ليس ذلك فحسب، بل إن هذا النموذج مزود أيضاً بأحدث أنظمة الإنذار بالليزر، والتي تكتشف مستشعراتها صواريخ العدو المضادة للدبابات. يمكن اكتشافه عند إطلاقه للتو. بشكل عام، تصميم ميركافا ذكي للغاية. لقد قدمت إسرائيل تسوية جيدة بين المستوى الصناعي الخاص بها والتهديد العسكري للدول المجاورة. بشكل عام، الأداء العام لهذا الخزان الذي يتعارض مع التقليدي ليس سيئاً. لا يمكن فصل تقييم أي سلاح عن المنطقة التي يقاتل فيها. على الرغم من انتقاد الجميع لمركاف، أقوى مركبة قتال مشاة في العالم، ومدفع الهاون ذاتية الدفع الأكثر مدرعة في العالم، وألقاب أخرى سخيفة، ولكن هذا لا تزال الدبابة أكثر ملائمة لاحتياجات إسرائيل القتالية، على الأقل في بيئة القتال والاحتياجات التي تواجهها إسرائيل. لا تزال الميركافا أكثر عملية، ويمكنها أيضاً حمل الجنود. على أي حال، أقوي دبابات القتال الرئيسية قد تحطمت إلى أجزاء، فإن الأنسب هي الأفضل. إذن ما نوع الدبابة التي تعتقد أنها مركاف؟ أو ما هي الأسلحة التي تريد أن تر؟ مرحباً بك. ترك رسالة في منطقة التعليق أدناه. حسناً، تم تقديم هذا الفيديو هنا. لا تنس أن تتابع قبل أن تغادر. شكراً لك.